الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نبداو البارتي الاولى د لاتوميستيك constitution de l'atome. Donc اول حاجه نبداو بها هي définition de l'atome. C'est quoi un atome? L'atome est le constituant fondamental de la matière. Il est constitué de différentes particules élémentaires dont les trois principales: les électrons, les protons, les neutrons. هاد les protons les neutrons forment le noyau. Donc l'atome ديالنا كتكون لينا من لي بروتون اللي تيكونوا هنا في المركز ديال لاطوم اللي هي كنسميوها لو نوايو، او عندنا واحد دي زيليكترون اللي كيدوروا لينا اوتور هاد لو نوايو هذا. هذه هي لاطوم. دونك عندنا لاطوم النوايو ديالها شارجي بوزيتيف. علاش غادي نشرحوا علاش؟ او لي زيليكترون شارجي نيجاتيف. دونك قبل ما نعرفوا لي شارج علاش نيجاتيف و بوزيتيف غادي نهضروا دابا على واحد العالم سميتو ريترفورد. هاد ريترفورد شت لينا واحد المصدر ديال ان غايون مثلا لاندا، وشت لينا واحد اون فوي دور، واحد الفوي ديال الذهب اللي رقيقه بزاف كي بحال هكا. دونك صدر دوك الاشعه على هاد الفوي هادي. شنو لاحظ لينا؟ ان كاين واحد الشعاع اللي كينعكس كيمشي وكينعكس، ولاحظ يعني ما كيمشيش لينا مثلا هذه هي الواجهه. ولاحظ ان الاغلبيه ديال الاشعه اللي كيمشيو كلهم كيخرجوا كيكملوا الطريق، وواحد الشعاع اللي كيتضرب وكيطلع لينا الفوق او للجنب. دونك شنو جاب لينا هذا ريترفورد من هاد العمليه اللي دار او هاد التجربه؟ جوج ديال الحوايج. اولا ان لاطوم كتكون لينا تقريبا من 99% من لو فيد. الا اعتبرنا مثلا هذا هو لو نوايو اللي تنقولوا الشارج ديالو بوزيتيف وغنعرفوا علاش، وهذا هو هذا هو الالكترون واحد تيدور لينا على هاد لو نوايو. دونك هذا كامل هاد الاسباس كله ما بين الالكترون و لو نوايو كله فيد، فراغ يعني. تاني حاجه قال لينا بما ان هذاك الغايون اللي قلنا تضرب في هذيك الصفيحه وطلع لينا اولا هذيك الورقه ديال الذهب وتنعكس لينا هكا، يعني تنافر لينا، كيتسمى بطريقه اخرى التنافر. دونك كاين عندنا شي حاجه وسط هاد لاطوم هادي اللي عندها شحنه بوزيتيف. دونك هو اللي يبين لينا ان لو نوايو عنده لا شارج بوزيتيف. علاش؟ حيت هاد الاشعه هادو اللي خدا لينا ريترفورد بما انهم موجبين، ملي كتكون حاجه موجبه مع موجبه كيوقع لينا تنافر، وهذا الشيء اللي بين لينا ان لو نوايو عنده الشحنه ديالو موجبه. دونك دابا نكمل. قلنا هذا هو لو نوايو عنده لا شارج بلس، وهادو هما لي زيليكترون عندهم لا شارج نيجاتيف. لي زيليكترون ماشي ريترفورد اللي بين لينا التواجد ديالهم اولا الشحنه، وان تومسون، واللي بغى يقرا على هادشي راه يمكن له مازال يقلب. مي نتوما في المستوى ديالكم هادشي اللي ممكن تعرف. دونك عندنا هذه هي لاطوم كتكون من نوايو، دي زيليكترون اللي كيدوروا حول هذا النوايو هذا، وهاد لي نوايو هاد لي زيليكترون كيتسمى ان كورتيج الكترونيك. دابا نمشيو لي شارج. لي زيليكترون لي شارج ديالهم اللي هي كنرمزوا لها بكي، شحال كتساوي لنا؟ ناقص 1.602 في 10 على بيسونس ناقص 19 ناقص 19 كولوم. الوحده كتكون عندنا ديال لا شارج بالكولوم. مي لو بروتون، نمشيو لي بروتون. Les protons, c'est une particule de charge. Une charge عندها Q positif est égal à 1.602 في 10 أس ناقص 19 كولوم. مشيو النوترون، لا شارج ديالهم نوتر. هاهي c'est une particule électriquement neutre، يعني لا شارج ديالو Q كتساوي لنا 0 كولوم. شنو كنفهمو من هادشي؟ ان لا شارج ديال لاطوم اي نوتر، وهذه شي حاجه مهمه. علاش؟ حيت لا سوم ديال لا شارج ديال لي زيليكترون بلس لا سوم ديال لا شارج ديال لي بروتون ايت ايغال زيرو. دونك هذه مهمه، ان لا شارج ديال لاطوم راها الي نوتر. دابا نمشيو لي ماس. عندنا لي ماس، لا ماس ديال لي زيليكترون كتساوي لنا 9.1094 فوا 10 على بيسونس ناقص 31 كيلوغرام. لا ماس ديال لي بروتون كتساوي لنا 1.6726 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. راه لا ماس كتكون عندنا بالكيلوغرام.
لي نوترون كتساوي لنا 1.5749 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. دونك واحد الغومارك عاوتاني مهمه، toute la masse de l'atome est concentrée dans le noyau. علاش؟ حيتاش كما شفنا هنا لا ماس ديال لي زيليكترون est plus petit que la masse des protons. نرجعوا لديك لاطوم اللي شفنا في الاول ونعاودوا نقراوها من جديد. شنو قلنا؟ لاطوم كتكون لينا من نوايو ودي زيليكترون اللي كيدوروا لنا على هذا النوايو. عرفنا عاوتاني بلي ريترفورد قال لنا بلي لاطوم كتكون من 99% من لو فيد، وبلي النوايو عنده شارج بوزيتيف. عرفنا بلي النوايو كيتكون لنا من البروتون لي نوترون. لي بروتون عندهم ان شارج كتساوي لنا زائد 1.602 في 10 على بويسونس ناقص 19 كولوم، ولكن لي نوترون عندهم ان شارج نوتر كتساوي لنا زيرو. دونك لا شارج اللي كتبقى لينا هي ديال لي بروتون، داكشي علاش لو نوايو اي بوزيتيف. بالنسبه لي زيليكترون قلنا عندهم ان شارج نيجاتيف اللي كتساوي لنا ناقص 1.602 في 10 على بويسونس ناقص 19 كولوم. قلنا بلي لا شارج ديال لي زيليكترون ديال لي بروتون كتساوى، عندهم اختلاف واحد هو الاشاره. داكشي علاش ملي كنجمعوهم كنحصلوا على صفر، بمعنى ان لاتوم نوتر ما عندهاش شي شارج. وهكا كنكونوا كملنا اول بارتي ديالنا اللي هي constitution de l'atome. نكملوا ان شاء الله في لا فيديو الجايه لا دوزيام partie. Merci.